بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتیم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتیم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج وعلى آله وأصحابه في كل لمحة به الرغائب بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتیم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتیم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتیم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتیم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تعاما علی سیدنا و مولانا محمد الذی تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تعاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقاد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك یا اللہ یا اللہ یا اللہ.